السلام عليكم خوتي، ايام لكم فيديو جديد. الفيديو اليوم هذا خوتي حيكون تطبيق ربحي. تطبيق ربحي مانيش حندير جيمنج. تطبيق ربحي يا خوتي. هذا التطبيق حيكون اسمه هذا هو اللي راكم تشوفوه مجات. اوريني اوتورينيك حاجه كيما هكا خوتي. المهم راكتبوا في جوجل بلاي كيطلع لكم خوتي. وهذا التطبيق خوتي والله اقسم بالله مليح بزاف، وانا نفسيا بعد قد نخدم به. انا سما قد نخدم به هو مع تطابق اخرى تشوفوها في الفيديوهات الجايه خاوتي والقادمه. والفيديو خاوتي اليوم حنعطيكم شرح التطبيق وكيف تسحبوا منه كل شيء. وبالمناسبه خاوتي المسابقه سما ملقيتش بزاف خاوتي التعليقات، لقيت غير زوج واللي هو عندكم معتز واسامه طلحه، هادو زوج. دوك نشوف شكون نخير فيهم واحد رابح. لا يعجبني فيهم واحد ولا ندير المهم ندير كيما اجل تحضر نكتب اساميهم ونجرب شكون يطيح فيهم. واحد من الزوج حيربح. وخاوتي بك متنساوش تحطونا لايك وتشتركونا في القناه. كما قلت لكم اخوتي تشتركونا في القناه وتفعلوا جرس التنبيهات. وعلى بالي بلي طولت معاكم في الهضره وهاي وهنا جات لكم اخوتي بعد فاصل قصير. الفيديو هذا اخوتي نشرح لكم فيه تطبيق ربحي اخوتي. أنا نفسيا بعد نخدم به. هو تطبيق اخوتي اقسم بالله يستاهل التحميل، وتطبيق قديم وماهيش عربي، تطبيق امريكي. اذا سما ما على باليش انا سما الكونت تاع جوجل بلاي امريكي، ما على باليش لكن نتوما يطلع لكم ولا لا. دوك نروح نديرو التجربه نشوفوا لكن يطلع لكم ولا لا. خشوا لجوجل بلاي خاطرش عندي جوج كونطات كنبدلو. هذا خاوتي عربي. جربوا نكتبوا فيه التطبيق لكن يطلع ولا. عرفونا خاوتي الانترنت عندي ثقيله. كنقدمو كنستناو بعد ما تطلع خاوتي دوك نجيك. وخاوتي راهو يطلع ثاني في الكونت تاع جوجل بلاي الغير امريكي ثم العربي. يطلع ثاني تطبيق موجود وها هو. هذا خوتي تطبيق كونت عربي. والتطبيق اخوتي يطلع نورمال ما كان حتى مشكل فيه. صافي نتوما روحوا انستاليوه بلا ما تحولوه اخوتي، يقول احسن تحولوه خاطرش تحتاجوه. المهم نخرجوا هذا خاطر الموضوع تاعنا نعاودو ندخلوا للتطبيق. كما قلت لكم حنفهمكم في التطبيق بعد ما ديروا تسجيل الدخول بالكونت تاعكم. حيطلبوا كونت، امر بسيط جدا. تروحوا ديروا تسجيل دخول وما كانش اللي ما يعرفش يدير تسجيل الدخول. لا حابين ندير لكم شرح مفصل على التطبيق قولوا لي في التعليقات لما فهمتوش كيف ديروا تسجيل الدخول ولا. المهم نرجعوا دوك المحتوى التطبيق هذا الربحي حيكون عندنا حاجة بسيطة. بسيطة جدا العمل فيه والتي هو تحط تقييم المنشورات. دقيقة بك اخوتي. هذه الصفحة الأولى خطينا منها. تروحوا تقيموا المنشورات. يعطيكم منشورات كيما هكا خوتي، نتوما تروحوا تقيموهم. كيف تقيموهم؟ أمر بسيط. ذكروا نعلمكم بشوية برك. مثلا نخشوا أي منشور، مثلا المنشور هذا نشوفوا دابا كان مقيمو من قبل وما عرف نستناو. هذا قيمته من قبل لخاوتي. نشوفوا واحد جديد هذا مثلا. هذا خوتي مانيش مقيمو اللي هو ابل ايفون 11. تقييمات عفوا واحد ما يسالكم فيه تما ديروا تطبيق ايجابي سلبي كيما تحبوا. نديروا هذا مثلا، هذه خلطوا بكا خوتي نديروا نيكست. ثم تجيكم هادو تختاروا اي وحده واحد من حاجه من تما ديروا هذه الزرقاء هذه داون هذه. مش تنتظرونا. الانترنت عندي ضعيف اخوتي. سمعتوا الانترنت تاعكم كي قويه سما تدخل لكم الطول دوك كي تجي هكا تجيكم وتنتظروا شويه. ما تسكتوا نتوما ما تلقاو حتى بلاصه تطلبوا على هذه خوتي اللي ندير لكم عليها. ندور لكم عليها بالعلامه التهني. وما تتكاو عليها خوتي بكل بساطه. تنتظروا حتى يطلع لكم الموقع ثم تتكاو على هذه تضغطون على هذه كندور لكم عليها. نتمنى بك تكونوا فهمتوني. وهكا يزيدوا نقط عندكم هكا نقط عندكم يكونوا زادوا نزيدو نقيمو هذا المنشور اخوتي. نديرو نيكست هكا بسرعه.
هكا نزيدو نديرو هذه يا خاوتي كما علمتكم، نقيمو 2 منشورات ولا 3 باش تفهموا برك خاوتي. نستناو شوي هكا، ثم نضغط على هذه. التطبيق هذا خاوتي سهل خلاص الخدمة فيه. دوك نروحو نعدلكم منين تروحو تشوفو النقاط وكيف تحولوهم. ثانية هذه ما تكم ديرو بها، هذه ثانية خاوتي. هذو ما باليش بيهم سما قادش يكون عندهم في اي دق خاوتي تاع الإحالة. تذكرون نعلمكم كيف ديرو ثانية خاوتي، هذا فيه إحالة ثانية. بصح انا الإحالة تاعي الا كان حابين نديروها ديروها، ماكش حابين نديروها خاوتي ماشي مجبرة عليكم، بصافي نحطها لكم. لهنا وصلنا خاوتي. لهنا هذه هي كما تحلو كونط تروحو تكونفيغيريوه، ما يعطيكم معلومات ثاني تروحو تكونفيغيريوه، ما يقولك ما حط لي وين زايد وكلش. نتوما تروحو ديرو كلشي، امر بسيطة جدا. دوك تسناوها نطلعولو حتى قدا ندير نقط دقيقة بركة خاوتي. نزيدو نروشارشيو. انا عندي عندي النقاط عندي 1290 1290 نقطة. دوك نروحو نقلبوهم 300 نقطة 1300. عفوا راني غلطت برك. باش نروحو هكاك لا نتخيرو المواقع برك خاوتي اللي تقيموهم من الفوق منا كي تدخلوا هكا نتوما تجيكم هكا، نتوما تطلعوا الفوق وتخيروا موقع مليح. خيروا هذا مثلا، ولا ماشي هذا خاوتي. خيروا مثلا التطبيقات هذا كاين بزاف خاوتي من المواقع اللي تقدروا تقيموهم. العديد ما يخلصوش خاوتي. ننتظروا شوي. الانترنت عندي يا خاوتي كالعادة راهي ثقيلة، وانا نبعد بزاف على الويفي خاطرش راني نصور في بيت باش ما نديرش الضجيج برك خاوتي. مثلا نقيمو هذه هذا خاوتي لعبت انا كيف كنت صغير، ما نكذبش عليكم. المهم نخيرو هادو زوج ما يخرجوش مع بعضهم، نحيو وحده ونديرو هكا ونديرو نكت. ثم هكا ننتظروا شوي كيل هذا نديرو هذه كيما علمتكم. امر بسيط. تطبيق اخوتي ربحي مليح بزاف. ودوك نكمل نفهمكم كيف تجبدوا الوحيد تاعكم. وكاين بزاف اخوتي من الحوايج تقيموهم. ثم تذهبوا الى لهنا وصلنا لهذه هي الباجا. كما تجيكم هذه الباجا نتوما كيف تروحوا ديروا، تدخلوا لهنا في هذه تطلعوا على هذه. النقاط كانوا عندي 100 وهكا 1290. دوك تلقاو نقاط يزيدوا. صبروا شوي برك خاوتي تطلع لنا خاطرش الانترنت ضعيفة عندنا في الجزائر. نتسناو برك شوي خاوتي حتى تطلع. هيا برك طلعنا نكملوا الشرح. كيما راكم تشوفوا خاوتي النقاط تاعي راهم تحسبوا. ولات عندي 1300. ميتك خاوتي كيف تروحوا تحولوهم الكونز هما اللي تروحوا تحولوهم دولارات، فهمتوا؟ هذو خاوتي تحولوهم الكونز والكونز تحولوهم دولارات. نتمنى تكونوا فهمتوا. التطبيق قالك كل 100 كوينز كل 100 نقطة تساوي كوينز، واحدة نقطة كوينز. سما وتطبيق خاوتي سما موش تبقاو خدمو برك، بقاو خدمو ماشي خاوتي كي توصلوا 300. انا رجعت لكم خاوتي ماشي خاوتي كل 100 كوينز كل 100 نقطة تساوي واحدة كوينز. مثلا تلمو 100 تولي عندكم كوينز، 200 تولي عندكم 2 كوينز، 300 3 كوينز، 400 4 كوينز. هكا نتوما بقاو خدمو برك. ما بلا كنحبسو الكوينز والنقاط قاعدين يطلعوا الكوينز حبسو كملوا برك يوليو يعطيكم. ولا واش قالك اخوتي كل يوم كل ما تسجلوا الدخول في التطبيق كل يوم حيعطيكم 100 نقطة. يعطيكم 100 نقطة وزوج كوينز كل يوم. هذا كل يوم يعطيكم كل ما تسجلوا الدخول يعطيكم زوج كوينز و100 نقطة. هذه هي خاوتي. وبالنسبة خاوتي للآخر فتحولوا الكوينز بالنقاط تروحوا لهنا عفوا لهنا. وها هي خاوتي كل ما توصلوا 10 كوينز تقدروا تجبدوا ماهيش 5 من نص دولار وطلع من 0.50 وطلع زعما قاعد يطيح لك 0.50 دولار زوج دولارات.
3 4 قدرتي تاخد 10 دولار من نص دولار حتى ل10 دولار، وهذا الكل بقدا خاوتي ب10 كونز. نتمنى تكونوا فهمتوني. برك اخوتي سما كي توصلوا 10 كونز تاخدو تجبدو تا زهرك قد تاعك نص دولار، 2 دولار، 10 دولار هي اخر حاجه، 6 دولار نتا زهرك اخوتي. هنا باك نتلقى الواحد تاع الاعاله اللي حابين تكتبوه باش يعطيوكم. ما على باليش اخوتي منين اخوتي نروح جبت الواحد تاع الاعاله. المهم اخوتي كي لكن لقيتو اخوتي تقدروا نكتبوه لكم في الديسكريبسيون، تلقاوه تحت اسفل الفيديو اخوتي. تروحوا منين تجيبوا رابط الاحاله تاعي. الا كان حابين تكتبوا تما ما نسيفش عليكم اخوتي. اللي حاب يكتب يكتبوني، ما حابش يكتب ما يكتبش اخوتي. انا عندي كيف اخوتي. لا برك اخوتي لا باش تعاودوا تكونفيغيريو باك الكونت تاعكم بعد ما نديرو بيها. دوك نخرجوا من التطبيق اخوتي. اقسم بالله مليح كما قلت لكم. لهنا وصلنا لنهاية الفيديو اخوتي. الا عجبكم الفيديو حط لي لايك، الا ما عجبكش كي هذا حط لي ديسلايك، واشتركوا لنا بك في القناه. وخاوتي نشكركم بزاف على الدعم. خاطر هو الدعم صح ماهوش قوي اخوتي، بصح انا نشوفه قوي وقلنا نلقى لي فيا اخوتي قاعدين يطلعوا. ونشكركم بزاف ومع السلامه.